مين الاخ؟ خيي. ما كنت قايل لي انه مات؟ بلا شكلي عم عيش شيء خارق للعادة، بس بعتقد انه عامل له شيء عملي بالحرب، مش مسترجي يقول لي. بتعرف تصيب على القليلة؟ أنا بعرف صيب. رح سلمك لهول نشوف إذا أنت بتعرف تركض يا شاطر. شو يا رامبو اللي عشت الحرب الأهلية كنت تعرفهم كل هالأشياء؟ انت عارف هالشغلة قد إيه فيها خطورة؟ بتعرف تقوص على القليلة؟